قرع النوى فاق في دك الأحاسيس. دعوى المآذن أو قرع النواقيس. أبصرتني في حمي الروع أدخلها من باب كيسان أو باب الفراديس. حيران ما هزني في ليل غربتها قلب الجميلات، بل قلب النواميس. لما رأيت دمشقا سام بهجتها حظ المناكيس، أودعت المناكيس. حتى القسي تغطي صحن مذبحها من برد داعية أو ثوب قسيس. يا عين لا تغمضي كي تقنصي حلم الكراديس في زحف الكراديس.